الاخوان، السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاول نشرح لكم كيفاش تقيدوا في لابورس ديال طورينو. اول حاجه ان شاء الله نشوفوا هي الباندو باش نعرفوا فعلا شنو تنديروا، باش نتاكدوا من المعلومات اللي غتكون في هذا الفيديو. اول حاجه غادي نشوفوا هي الباندو اللي خاص بليسترانيير، اللي خاص بنا حنا. كما كتشوفوا هنا هما حاطين لينا دي ليان ديال لي بارتي من الباندو، ماشي الباندو كامل. حنا غنشوفوا البارتي اللي خاصها بينا. اذا هذه هي البارتي اللي كتشوفوا ديال لي زيكسترا يونيون اوروبيان، زعما الناس اللي خارجين على الاتحاد الاوروبي، هي هذه. الوغ سيدي، كيف ما كتشوفوا لي ستودنت انترناسيونال اكسترا يونيون اوروبيان، يعني الناس اللي خارجين على الاتحاد الاوروبي اللي هما حنا. المهم باختصار غادي نمشيو لابارتي اللي كتحلنا حنا، اللي هي الدواندا اون لين. هنا غتلقاو مجموعه من المعلومات على لابورس، على الحي، على كل شيء. المهم غنمشي معكم بالضبط للبلاصه ديال الدوماندا اون لين، حيت لقيت الدراري بزاف في الجروب خربقين كل واحد شنو كيدير. المهم نتاكدوا من المعلومات ونمشيو ايطاب بار ايطاب ان شاء الله حتى نتقيدوا في لابورس اون لين. خليكم معايا. إذا الخوت، هذه هي لابارتي كومي بريزنتاري لا دوماندا. كيفاش نبريزونطيو هذيك لا دوماندا اون لين اللي تدويو عليها بزاف في الجروب. كيما كتشوفوا هاد لابارتي خاصه بالناس اللي ماشي من لونيون اوروبيان ولكن ريزيدنسي ان ايطاليا، ولكن هذه هي اللي حنا تتهمنا. وغنشوفوا لي سيغويتي موداليتا، يعني غنتبعوا هاد لي موداليتي اللي كاينين لتحت. اول ستيب بالنسبه للبروميير اني بيان سور، اول ستيب هي هذه اللي فيها الدوموند اون لين. هي ماشي دوماندا اون لين ولكن ريزيرفاسيون اون لين، اللي كتخصنا. شفت في الجروب الدراري مشاو تيديروا واحد البروسيدور اللي ماشي ديالنا حنا، اللي ديال الناس اللي ساكنين في ايطاليا. كيف ما كتشوفوا هنا لا ريزيرفاسيون ديسپونيبل سو السيت، هاد داك لو سيت غندخلوا ليه باش نديروا لا ريزيرفاسيون ديالنا، وغنمشيو لهاد سيرفيتي اونلاين هو اللي غادي يعطينا كلشي. نمشيو معاه نمشيو للسيت ونشوفوا كيفاش نتقيد. سمحوا لي شويه الكونيكسيون تقيله. الوغ هذا هو لو سيت، غنمشيو للسيرفيس. ها هي سيرفيس اون لين سو كونيكتي، وانا راه كنترادوي اون فرونسي باش يكون داكشي ساهل. هذا هو السيت. ها هي الريزيرفاسيون، كليكيو على ريزيرفاسيون طلع لينا هاد الباج. هنا فين غنديرو لونغوجيسترومون ديالنا، نديرو اونغوجيسترومون. راه كتطلع بفرونسي حيت كنترادوي. فوالا هاد الفورمولير غنعمروه ان شاء الله باش نديرو الريزيرفاسيون ونتبعو ايطاب بار ايطاب. اول حاجه هي السميه. سمحوا لي راه ما غاديش نخدم ديجا تقيدت، يعني تنقيد واحد الدري صاحبي في نفس الوقت تستافدوا نتوما. هنا نديرو الكنيه ديالنا. هنا بيان سور اسم ماسكولين ولا فيمينان، لا دات نيسونس فوقاش تزاديتي. المهم هادشي ربما كندوي شويه ولكن راه كاين اللي ما عارفش هادشي. هنا موديفي لا دات. سمحوا لي غادي نطرادوي لو سيت كوم سا باش بنادم يفهم. انا لونغلي ما عنديش معاه بزاف. المهم هنا عندنا ليطا د نيسونس، يعني نديرو موروكو. ناسيوناليتي حتى هي موروكو.
de résidence Morocco. المهم راه لا ريجستراسيون ساهله ما فيهاش بزاف الحوايج، ماشي ريجستراسيون ولكن هي ريزيرفاسيون. هنا ديروا لي مايل ديالكم، غنشوف لي مايل ديال الدري صاحبي شنو فيه راه حل ولا لا نور. دونك كتبوا لي مايل سولي نعاود نتأكد راني غنلطف هذا 60 الحنصاري. اوكي حيتاش لي مايل خصك تكتبو كيف ما هو، حيتاش هو اللي غادي يصيفطو لك فيه واحد الورقه ديال الريزيرفاسيون اللي غديها معاك ملي تمشي للطاليان. المهم نحاول نشرح هادشي من بعد، هانتوما غتشوفوا معايا كلشي. الفيديو شويه طويل ولكن راه فيه الافاده. سوفغاردي كونتيني، تتعاود تكونفيرمي عاوتاني لي مايل. نعاودو نكونفيرميو مزيان باش نحفظو 60 الحنصاري جمال. ناقصني عدينا، اسمحوا لي شويه معطل، اصبروا معايا حتى الاخر ان شاء الله غتستافدوا. هنا هاد سي بون نفيريفي 60 الحنصاري. باش نفيريفيو واش نفس الايميل. سي بون دونك كونفيرميو صافي كونتيني. دونك هنا ملي درنا هاد لا ريجستراسيون وغادي نمشيو دابا لي مايل، وغادي نلقاو فيه واحد ميساج اللي غيعطيونا فيه واحد الكود باش نعاودو ندخلو. كيف ما كتشوفوا هو جا هنا كيف ما تشوفوا راه صيفطوا لنا واحد الكود اللي هو باش غادي نبقاو ندخلو ونكملو البروسيدور. نديرو en français. كيف ما تشوفوا votre inscription réussie maintenant, vous pouvez remplacer et réserver en utilisant votre nom d'utilisateur ou F19. والكود ديالنا هو هذا باش غادي نتقيدو. دونك غندير لهذا كوبيي وغادي نرجع نكوليه في البلاصه فين كنا. كيف ما كتشوفوا هنا راه عطاونا ليطاب نيميرو 1 هي هادي، ومن بعد غنكملوا ليطاب الثانيه. المهم ليطاب الاولى اللي كتهمنا حاليا في هذا الفيديو هي كيفاش نديرو ريزيرفاسيون. الكود اللي عطاونا غنكوليو هنا، فوالا راه هو هذا، وغادير اونطري غادي يطلع لك هاد فوالا هاد لاباج. هنا لاحظتوا راه لي زيتيديون اللي ساكنين زعما برا الطاليان وهذا اللي قريتو هادشي راه تفهموا يعني اللي خاص بينا هنا يعني لابورس وهذا. المهم نتوما فاش غتكونوا ديروا هاد البروسيدور قراو داكشي مزيان، راه غادي تلقاو معلومات اللي غتهمكم. حاولت نزرب باش يكون هادشي مزيان. المهم غتهبط لتحت غتكروشي على هادي وتكمل سوفغاردي اي كونتيني. ملي كدير سوفغاردي اي كونتيني كيطلعوا لك هنا واش بغيتي تستافد من لابورس ولا من حي ولا بورس. نتراديو فرونسي واش بغيتي بورس ديتود ولا ايبرجيمون ولا تسكن. بغيتيهم نديرو حنا بغيناهم بجوج. سوفغاردي عاوتاني اي كونتيني. فوالا هنا غادي يعطيوك لي دوني ديال لونيفرسيتي اللي عندك، يعني اش من يونيفرسيتي تقريتي فيها. غندير هنا يونيفرسيتي دو طورينو اللي اغلبيه تقريبا فيها. تيب دو كور واش ليسونس ولا ماستر ولا واش لاوريا ولا لاوريا ماجسترالي ولا شي نوع
غرادوي نعاود نردو باج اوريجينال باش تشوفو هنا لوريا ماجسترالير. دونك لوريا غتختار الكورس اللي بغيتي زعما اللي درتي اللي دفعتي ليه. الا لاحظتو هنا غادي تشوفوا كاع لي فيليير اللي عندهم، غتختار الفيليير اللي دفعتي ليه. هنا غنديرو هاد لا فيليير باريزون لا ديري هي 3 زون. هنا غادي نجيو نديرو نومبر لونيتي فاميليير، هي شحال نتوما في ديك الحياة الجماعية اللي جمعتو، شحال نتوما افراد الاسره اللي كاينين. يعني باغ اكزومبل هنا غندير 3. شوف نتا شنو داير تما، واش نتوما 4 في الدار ولا 5 ولا غتكليكي عليها. هنا لي بارون واش والديك مزوجين، وشكون اللي ميت شكون اللي حي، هنا ونتكروشي عليها. من بعد اسيدي ملي غنكملو غادي نشوفو شوازي اون كيسيون. هادشي بالنسبه للسيكوريتي غتختار واحد لا كيسيون هنا وغادي تجاوب عليها لتحت. هادشي اوكا هو درتي المود باس ولا شي حاجه كتستعمل هاد الكيسيون باش كتعاود ترد المود باس. هنا اختارينا اش من كولور عزيز عليك، درنا هو البلو ونكملو سوفغاردي اي كونتينيو. ملي كنساليو كيعطينا واحد الريزومي على كاع هادوك المعلومات باش نفيريفيوهم ديالنا. كما شفتي كاع المعلومات اللي عمرنا مطلعوا لنا في هاد لاباج. فوالا من بعد سوفي اي كونتينيو. هنا قالوا لنا لا ريزيرفاسيون اي تيرميني فو بوفي مانتونون لامبريير سميتو. هنا غادي ناخذوا هذاك الروسي اللي غنرجعوا ليمايل غنلقاو مصيفطينو لينا. فوالا ليمايل نرجعوا لبواط ريسيبسيون. هو نوفو ميساج. فوالا هنا في هاد ليمايل غيشرحوا لك ليطاب سويفون اللي خصك دير واللي كاينه حتى في الباندو. غتكليكي فوالا غيصيفطوا لك هاد الروسي اللي هو اللي غديه معاك لهيه تدفعو مع الوراق، تدفعو ليهم فيه لاضات فيه. المهم هذه هي الريزيرفاسيون، هذه هي المهم الورقه المهمه في الريزيرفاسيون اللي غيعطيكم. الا رجعتوا للايميل كيف ما كتشوفوا راه غتلقى من بعد هاد ستيب اللي درتي هاد المرحله هذه خاصك دوز ستيب ثانيه اللي غديرها لهيه، ماشي هنا اللي غدي ليهم الوريقات غتدفعوا للبيرو ديال لابوس اللي فيه هانتوما كما كتشوفوا ريسيبسيون ريزيرفاسيون ريزومي، فيه الفيزا، فيه البيرميسو سوجورنو، فيه المهم هادشي حتى اللي هي ليزي فيريفيكاتو، يعني تتمشي ودير ليزي ودفع على حساب لي دات. راه لي دات كاينين في الباندو، قراو الباندو مزيان وغتفهم. بالنسبه للناس اللي باقيين دايخين في هادشي راه هادو هما المعلومات اللي كاينين. بحال هكا غديروا ريزيرفاسيون راه ما كاين لا كوديتشي ريسكالي لا والو، داكشي اللي كنشوف الدراري كيبارطاجيو. ونتمنى هاد الفيديو تكونوا زعما استفدتوا منه، ودعمونا ديروا جيم ولايك راه يلاه لحد هاد الفيديو ولا هاد الفيديو الثاني وقيله. الا كان هادشي زعما كنتو كتستافدوا منه وفيه الافاده علاش لا نديروا فيديوهات اخرين وندويو على حوايج اخرين. وشكرا على حسن المتابعه والله يوفق الجميع.